Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Cette vidéo est inshallah غادي نهضروا على deuxième chapitre, le dernier jour d'un condamné. نبداو على بركه الله. فهاد الشابيتر هذا لو ناراتور كي تفكر النهار ديال المحكمه النهار فاش تنطق فيه وكيدير لنا واحد البيتيت كومباريزون كيفاش هويا كان حاس وكيفاش كان كيفكر قبل ما يتنطق بالحكم وكيفاش هو ولا صبحات الحاله ديالتو بعد ما تنطق بالحكم والرياكسيون ديالتو فاش تنطق الحكم وشويه شويه من الانطباع ديالو على لا فول. فوالا هادشي علاش كيهضر هاد الشابيتر هذا. ندوزو بلا ما نضيعو الوقت. لا بروميير كيسيون اللي هي سيتوياسيون. سيتوياسيون عندنا لو ناراتور في لو ريسي دو سون فيرديكت اي سو سوفيان دو سون بروسي اي سا رياكسيون. Voilà, c'est le balayage de la situation. Le narrateur fait le récit de son verdict et se souvient de son procès et sa réaction. Deuxièmement, la deuxième question, il y a structure. Dans l'extrait, il y a trois parties. Une partie qui est avant le jugement. Cette partie a dit qu'il y a le narrateur qui croyait à la vie. عنده واحد الكونفيونس اون جيسوس كان متفائل فيها داكشي علاش سميتها لوبتيميزم. كانت عندنا من البداية ديال الشابيتر حتى ل سينو نشوف لو رومون جولي فلور جون او سولاي الا لاحظتوا حتى لي ديسكريبسيون اللي كاين في هاد الشابيتر هادو كلهم كيدلوا على شي واحد اللي متفائل. مثلا عندنا هنايا لي فونيتر ايتي اوفيرت L'air et le bruit de la vie, les jurés seuls paraissaient blêmes abattus. Les gais rayons du soleil traçaient ça, et là, la figure lumineuse des croisés, tantôt allongée sur le plancher, tantôt développée sur les têtes, tantôt brisée à l'angle des murs. Oui, les descriptions les canines qui de l'olèche ouah de l'iwam tfail. N'a une jolie dame en chapeau rosé placée par faveur derrière lui. Qui marque les comme ah voilà, une fenêtre était toute grande ouverte, jetant des rires sur le quai les marchands des fleurs. Une jolie petite plante jaune, toute pénétrée d'un rayon de soleil, jouait avec le vent dans une fonte de la pierre. هاد البارتي هادي سميتها كيما قلت لكم لوبتيميزم حقاش كان فيها لو ناراتور متفائل. وعندنا دوزيام بارتي اللي كانت من بعد الفيرديكت هادي سميتها ديزيسبوار حقاش لو ناراتور ولا فيها ديزيسبيري ولا كيحس براسو اترونجي او موند دو فيفون ولا كيحس براسو غريب على عالم ديال الاحياء. هاد البارتي هادي كتبدا من توتاكو إلا لاحظتو كيفاش كيوصف الرياكسيون ديالتو إن سيور فخواد سورتي دو تو مي مومبر جو مابي أو ميغ بور نو با تومبي ما لونغ ريستا كولي أ مون بالي. يعني إلا لاحظتو حتى لي ديسكريبسيون لي كاينين سون يعني متعلقين بديزيسبوار و يعني شي واحد لي هو ديزيسبيري داكشي علاش سميت هاد البارتي هادي بديزيسبوار. Troisième partie qui est dans les affaires à la foule, donc chez la jardine, c'est moi la foule. Cool, bah ça, qu'est-ce que vous avez condamné à mort? Dit la foule. Il a la toi, tout ce peuple souria sur mes pas avec fracas d'un édifice qui se démolit. Vers la fin de la passage, deux jeunes filles. Jeune fille qui me suivait avec des yeux avides. Bon, dit la plus jeune en battant des mains. Ce sera dans 6 semaines. Normalement, quand est-ce qu'on bat les mains? Quand on bat les mains, quand on bat les mains, quand on bat les mains, battons les mains, yani, pas la tariqa. Battons les mains, yani, fache qu'est-ce qu'on bat les mains, quand on bat les mains. وهادشي اللي كانوا كيديروا هاد الجوج ديال لي في يعني كانوا متحمسين لهاد ليكزيكيسيون هادي. غادي ندوزو للثوازيام كيسيون اللي هي لارغيمون ديفلوبي
صراحة عندنا هنا زوج ديال لي زارغيمون، واحد لارغيمون متعلق بلا فول، واحد لارغيمون متعلق بلي ريسبونسابل لي سو كي جوج. لارغيمون الاول اللي متعلق بلا فول سي كو لا فول نو روتيان اوكون لوسون، il considère le jour de l'exécution comme un spectacle divertissant à ne pas rater. يعني لا فول نورمالمون كدير ليكزيكيسيون قدامها غير باش تعاد وتاخذ العبره، في حين هاد لا فول هادي كتولي افيد دو سون، كتولي بحال شي فامبير باغي غير تشوف الدم وما كتستافد والو من هاد ليكزيكيسيون. بالعكس هي كتعتبر هاد ليكزيكيسيون بحال شي سبيكتاكل اللي هو ديفيرتيسون ممتع مسلي اللي ما خصهاش تزقلو بهاد العباره هادي. وعندنا لارغيمون اللي متعلق بسو كي كوندان ولا لي جوج لي ريسبونسابل كي يديروا هاد الترافاي هذا ولا كي برونونسيو هاد الفيرديك هذا يعني بلا مبالاه وبان سان فخوا. يعني كما قلت هنا سو كي كوندان ا مور لو فون افيك ا مونك دو كومباسيون يعني انديفيرونس يعني بلا رحمه وبواحد لا مبالاه. دونك هاد لي دو زارغيمون كافيين باش انهم يقنعوا شي واحد انهم ولا يقنعوا لي ريسبونسابل لانهم يحيدوا هاد لا بين دو مور. دونك فيكتور هيغو هاد هما لي دو زارغيمون اللي كيحاول ديفلوبي لينا من هاد الشابيتر هذا، هادشي اللي بان لي انا فهاد الشابيتر كامل. بالنسبه حتى لي فيغور دو ستيل ما كانش شي حاجه كثيره ولا شي حاجه اللي صعيبه، اغلبيه كومباريزون وشي حاجه بسيطه بزاف. حتى لهنا كنكون وصلنا لا فان ديال هاد الفيديو هادو، كنتمنى يعني نكون فدتكم واستفدتوا. الى هادشي بصح نتوما استفدتوا وانا فدتكم، ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه وتبارطاجيو. يلا نخليكم في امان الله.